ألا يالله اللي تحت هيبة سلطنتك. أسلمت. أسلمت. الله. سم. تسلم. ألا يالله يلي تحت هيبة سلطنتك أسلمت. لك المسلم يسبح لك بحمدك، ولك الإسلامي حمدك وأشكرك وأثني عليك. أما علي الحمد زدني في وفاء بر العشيرة ووصل الأرحام. ولجك الفجر يلي الذهول اللي علي ظلمت، بعرضك واقع الماضي علي عرض الأفلام ولهتك يا النديم اللي على صافي ووفاك ظلمت، بصفحة ذكريات العام واللي من وراء الهام. بعد تقرير مشوار التجارب نجحك واجزمت بأن السيف سيفي والعصا والمحزم حزامي، عرضتني عزة إخلاصي معك نسيان من ندمت وكتبتك وانطوت صفي عليك وجفت أقلامي. من ندمت وكتبتك وانطوت صفي عليك وجفت أقلامي. أباهي لا أبالي واتبيصت كل ما قدمت، وشب النار قدام العرب وشيد خيامي، نهاري حر شمسه يستحي منها سار الشمس، وليلي ترجم نجومه ملامة كل ملامي. على ضوء الكلام اللي قشع الناس ترى الصمت، وعرفت به وجيههم باليمن وجيه بالشام. أحسب انك تيمم باتجاهي وين ما يممت، اذا انت ورايا في الطريق ولا قدام. كثر ما حن صدري للونيس وكثر ما درهمت، فجر صدري حنيني واتعب الاقدام درهام، من عيون الصد وعيون الاتجاه في حب. مهما كرمت تشوف المجتهد كسلان والبناية هدامي، مصيبة لا تردد قيمتك في عين من قيمت، تشوف في السهل ولا تشوف في السماء السامي. سلام. ما دام من جانبي شامل جنابك وانت عني شمت، كثر خيرك وانا لاني بلا جايع ولا ضامي. اشوف انه علي واجب اللي مريتكم سلمت، مرور الكرام تربط الكرامة عند الاكرام، على شر الخفوق اللي على عرشه قعدت وقمت، وحجب عن كدي على شرقة القبيضة الايام. ختام السالفة يا طيب العشرة كرمت ودمت، هذا حقك علي وحق اقواتي على وهامي. بصير الوقت يشرح لك الظروف لو غفلت ونمت، صحيك الزمان اللي صحي كل من نام وتعرفني من اضعت اوهامكم من وهمت، وعرفت الفرق يحب الرسول يحب الاقدام. الله اكبر. صح لسانك، صح لسانك، صح لسانك. والقصيده حقيقة رائعة.